السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا بيكم في فيديو جديد وحلقة جديدة. اللي ما يعرفنيش أو لسه أول مرة تتفرج عليا فأنا أحمد داوود، وبعتبر القناة مساحتي الشخصية بحب أتكلم فيها براحتي. لو لسه أول مرة تتفرج عليا ما تنساش تعمل سبسكرايب في القناة، لو مشترك ما تنساش تفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد أول بأول. امبارح صورت فيديو وأنا متعود عادة أصور أكتر من فيديو في نفس الوقت، يعني مثلا لو أنا جيت صورت النهاردة فبصور مثلا فيديوهين ثلاثة، عشان لو أنا جيت من الشغل تعبان في اليوم التاني بكرة مثلا ف مش قادر مثلا اصور او حاجه، فانا يكون عندي فيديو جاهز ان انا انزله. مش فامبارح صورت فيديو ما كانش ورايا اي حاجه خالص، صورت فيديو وكان عندي الشغف ان انا اصور تاني، ما عنديش مشكله اصور تالت، اصور تلات اربع فيديوهات كمان ما عنديش مشكله. بس قلت لا، انا بكره فاضي ما عنديش اي حاجه وخليني اصور بكره. فجيت بكره اللي هو النهارده، ما لقيتش ان انا عندي الشغف الكافي ان انا اصور، ما لقيتش الوقت او الباور او الطاقه اللي عندي اللي تخليني ان انا اقدر افتح الكاميرا واتكلم واتناقش في مواضيع كانت حاضره في ذهني امبارح. فاتعلمت ان انا ما اجلش حاجه ابدا، يعني انا هعمل ميكس ما بين حاجتين، هعمل ميكس ما بين حاجه الشغف وما بين ان انت ما تاجلش، يعني هدمج الاتنين مع بعض كده. طب ايه علاقة الشغف بالتأجيل او ان انت تأجل حاجة ليوم تاني او كده؟ المثال اللي انا ضربته من شوية ان انا قلت ان انا كان عندي الشغف ان انا اصور فيديو اتنين وتلاتة والباور الكافي ان انا اعمل ده، بس انا في نفس الوقت اجلت، قلت لا طالما خلاص انا عندي يوم بكرة فاضي فيه او عندي بكرة الدنيا تمام، ايه المشكلة ان انا اجل الموضوع لبكرة واصور بكرة، انا كده كده فاضي طول اليوم. فجيت النهارده ما لقيتش ان انا الشغف ده راح، ما كانش دايم طول الوقت. فتعلمت ان انا ما اجلش حاجه، لانك لما بتاجل يعني انت ماشي قلت ان انا ممكن اعمل الحاجه دي بكره او ان انا بكره فاضي ما عنديش حاجه، بس انت مش ضامن. فانت دلوقتي عندك الوقت الكافي، عندك الشغف الكافي، عندك دماغك او ذهنك حاضر ان انت تقدر تصور وتمنتج وتعمل ده كله، ليه ما عملتش في وقتها؟ وليه اخترت انك تاجل؟ فدايما حته التاجيل ديت انا مش بستلطفها. لان كمان يمكن اكبر درس اتعلمته وقلت في فيديو قبل كده عن التأجيل لما كان حوار او موضوع المصاريف بتاعت الجامعة، ان انا اجلت سنة مع سنة مع سنة لحد ما لقيت ان انا اخر سنة عليا مصاريف كتير جدا. فكان ديت يمكن اكتر درس طلعت من التخرج بيه، وهو ان انا ما اجلش فعلا اي حاجه بعد كده خالص. بس يمكن انا امبارح استصغرت الموضوع وقلت ان هو حاجه بسيطه فمش مشكله ان احنا اجله او كده. فلا، اللي انا حابب اكد عليه في الفيديو ده ان مهما كانت حاجه انت شايفها صغيره او مهما كانت حاجه شايفها بسيطه، طالما عندك الوقت الكافي او الشغف او القدره ان انت تقوم تعمل حاجه دلوقتي، وحتى لو ما عندكش طالما عندك الفرصه انك تقوم تعمل دلوقتي اعمل دلوقتي، ما تاجلش لبكره او لبعده او لاي يوم تاني. حتى لو انت بتقول ان انت عندك بكره او بعد الوقت الكافي ده، لا طالما خلاص الوقت دلوقتي موجود او الفرصه دلوقتي موجوده ان انت تعمل حاجه ديت، قوم واعملها دلوقتي وخلصها علشان حتى تريح دماغك منها ويبقى الموضوع خلص. ففعلا جمله ان انت ما تاجلش عمل اليوم للغد في مكانها جدا وفي حلها جدا. ويمكن انا لما اتكلمت في الفيديو بتاع قبل كده بتاع مصاريف الجامعه، لما انا فضلت اجل سنه مع سنه مع سنه وجيت في الاخر هيوصل الفكرة أكتر ما أنا بتكلم فيها دلوقتي. بس دي الحاجة اللي كنت حابب أتكلم فيها النهاردة أو في حلقة النهاردة. من هنا لحد أشوفكم في فيديو جديد وحلقة جديدة، سلام.